لا كده عادي يا اخوان، قناة على جيس علي له معنا مقطع جديد يا ولد، لسه منزله. لسه ابغى اشوف ردة فعل الناس. قلت صوت بزر، خليكم مع المقطع. الو يا اخي ليش ما هالو. تتكلم؟ وش اسمك؟ ليش ما تقول اسمك؟ لا خايف. طيب ما تقول اسمك. طب انا نوب، تقدر تفوزني؟ تقدر تفوزني؟ انا نوب. ليش ما تتكلم؟ انا نوب ابغى افوز. تكفى فوزني. ليش ما تتكلم؟ الو ابغى افوز، انا ما عندي مزر في الفوز، ما عندي. هذا حساب اخوي ما اقدر. هو حساب اخوي سافر واعطاني اياه. ما ابغى افوز، قال لي لازم تفوز. ابغى افوز. ليش ما تتكلم؟ الو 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 الو. ما يتكلم، ليش ما تتكلم؟ يعني ماشي. ليش ما تتكلم؟ الو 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 الو. ليش ما تتكلم؟ الو ترى هذا مقلب. معك رامز. يا ولد. الو الو الو. يلا شباب خلنا نشوف واحد ثاني. بسم الله الرحمن. ما تنسون صح كود الاسم حقي 555. حط الكود، لا تنسوا الكود 555. طبعا عملت كود وخليكم مع المقطع. والله عملت كود يا شباب، وهذا الكود تكفون الو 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 الو. يا اخي تكلم. الله ياخذك الى الجنة. كيف حالك؟ حالك. من أنتِ؟ شنو؟ من أنتِ؟ انا بالغلط طلعت. ادخل. قول اسكت بس. كريزك. شت يا رجل.
كت. الو الو لو سمحت ظبط المايك حقك. ايش؟ صوت المايك خرف. ظبط صوت المايك. انت اللي ظبطوها والله. انا مايك حقي مظبوط، انت ظبط. طيب ماشي، لا تعيط، لا تبكي، خلاص. لا خلاص. لا مع نفسك، تعال هنا. خلاص انزل هنا. خلاص انزل هنا. الو ها الله يسمجك يا شيخ. يا اخي الحين انت تدخل قديسة معي البيت ليش؟ عندك ناس تقدر تفوزني تكفى. انا ما اعرف اللعبة هذه، لسه نزلتها امبارح واشتريت الحساب. هذا الاسم اجل ايش رايك تجيب اسلحتك؟ او لا ابو كلب زيه. يا شيخ يا غبي انت مجنون يا ابو خالد الكلب. لا تعال ساعدني بس يا حمو. انت تساعدني، اسحب على ذنو. بتنزلني ولا رب الكعبة لا بلعك بان. خلاص بنزلك. انا لسه شاري الحساب، ما ابغى العب انا. الله لا يوفقك يا شيخ، الله يوفقك. صدقني لا ابلغ عليك، ابلغ بالبنك. لا ما بلعك شيء. لا بس خلنا نلعب يمتك. لا انا مسكين ما سويت شيء. ارحمني تكفى. كفك. تعال عندي. وينك؟ بعطيك هدية. اوه كسب قلبي يا اخي، كسب. تفوتني تكفى. خارة. هاي احترم نفسك احسن لك. كم عمرك؟ مالك شغل؟ انا اوريك. كذا يا اخي ترى بتبلع بان ضرب الكعبة. عادي ما سويت شيء اصلا. انا حاقد عليك. انا اوريك. حاقد عليك. خارة دقيقة والله بلعك بان. خلاص لا والله لا تبلع. لا تبلع. هذا جو جسمه. ايوه والله لا تبلع. والله لا تبلع.
ابلع. طيب خير بكره حاول انك تستوعب. طلعني. الو طلعني برا الجيم. وكذا طلعني. تمام. خلاص ما انت وكذا. ما يقطع بالازعاج. الله ياخذ انت بالسير يا وش يا شباب والله ما حصل ما اقدر يا حلال وش رايك ان اجيب وكان اجيب اخوي حلو يقول له ليش يجيب ليش هذا قال لك اكتب الماضي يقول له احنا بادي كذا الله والله مره حلو يلا واحد الو الو اخويا ترى هذا قال لك التبني ببلعني بان من هو اي حساب الو ليش تسب اخوي معك قصص يبدأ. شنو مفتح هذا الوجود. طيب ليش تسب اخوي ها معك قصص سنايبر. ليش تسب اخوي لا يا رب الكعبة انا اخاف رب الكعبة قلت ليش تسب اخوي قال معاك رصاص سنايبر ما اتكلم ليش تسب اخوي ما يبغى يتكلم خايف والله تسبني والله الو كم باب هذا الناس معي يا شباب. أتعصب خلي أجي واحد ودي انت ولا لا؟ يقطع لي قصة. وين اللي قصة؟ اللي بقول لك حتى انا عندي رقم. تعال عندي بعطيك ترى انا اخوي يا اخوي عطني رقم قال اسمع يبغى. طب ليش قل لي اول شيء ليش كنت تسب اخوي والله ارفاها حتى الو الو مين يبغى يجي معي للشباب؟ لا يا خيال. انا ناوي عليه اليوم بأجلس بس خليني
تعال امسك تعال، لانك تسبني عشان كذا سويت فيك، بس ما سبيتك مالي شغل. خلاص يلا اطلع حط فلاش. طيب اطلع حط فلاش تكفى. ابغى موارد. تعال ابغى بعطيك. اتبع سوي تنسيني ابن دار بس. يلا يا ابني. يا اخي ابن ما بكسر عليه، بحط وين تبغى، ما عندي موارد. طب بعطيك. يا اخوي ما عندي موارد ما بكسر عليه. ابن لا ها ابغى احط الانتباه. طب انا بطلع اوكي، انا بطلع اوكي، انا بطلع. تعال كفك. وين رايح؟ انا بطلع اوكي، انا بطلع اوكي. اتكلم انا بطلع اوكي. يلا انا بطلع. تعال خذ لوتي تعال، تعال خذ لوتي تعال. في ناس طفوا بالطيارة. الطيارة وين الطيارة؟ عبد الأزرق وش لازم؟ عشان لحقني. هنا بالطيارة بس بالطيارة. أنا بطلع طب اعطيني لوتك وين لوتك؟ أنا بطلع أوكي. كيف بطلع يا خوي. يلا باي. هاي تتكسر تعالي تتكسر. يلا السلام عليكم. يلا باي بكرة ألعب معاكم. هتدفوني؟ أنا دفتكم أنتوا دفوني. بس تدفوني أنا بلعب معاكم أوكي؟ يلا باي أنا بقفل باي. يا اخوي تعالوا عندي. أنا طلعت أنا طلعت. يا شوف بالله عليكم بالله عليكم المقطع الرهيب. والله لا تنسى لايك والاشتراك في البطل. والسلام عليكم.